فاطمة مرأة مغربية في خمسيناتها، رملة، وعندها جوج وليدات. كتخدم خدامة في الفيلات في الرباط. كانت كتفيق مع 4 الصباح، كتوجد الفطور، كتخرج تاخد الطوبيس وكتوصل الفيلا اللي خدامة فيها. السيدة اللي كتخدم عندها سميتها مدام لطيفة، غنية، ولكن كانت ديما دايرة الحواجز بينها وبين الخدامة. فاطمة ما كانش كتشكي، ما كانش كتطلب، غير خدامة بصمت. وملي كتسال كترجع للحي الشعبي اللي ساكنة فيه وكتكمل نهارها مع وليداتها. ما تنساوش تشتركوا في قناة قصص مغربية، كل نهار كاينة قصة جديدة من قلب الواقع من بلادنا. دابا نكملوا القصة. نهار السيدة كتخرج نيشان، ما كتقول لا صباح الخير لا والو. ونهار كتجي معصبة، كتصب الغضب كامل على فاطمة. ولكن رغم هذا الشيء فاطمة كتبسم وكتقول غير الله يسهل عليها، يمكن عندها شي حاجة في خاطرها. النهار اللي غادي يبدل كل شيء هو نهار ثلاث. فاطمة كانت كتنظف بيت الزربية وسمعت صوت خافت من بيت الضياف. بشوية قربات الباب وسمعت مدام لطيفة كتعيط في الهاتف وكتبكي: انا تعبت، كرهت كل شيء، الطبيب قال ما بقى ليا بزاف، ما بغيت حتى واحد يعرف. فاطمة شدات راسها بيديها، ما عرفاتش شنو دير. دازت ساعات وهي خدامه وكانها ما سمعات والو، ولكن قلبها مشغول. من داك النهار ولات كتخلي رسائل صغيرة في الكوزينة: الله يشافيك، راه كل شيء ممكن مع الدعاء. حتى في الظلام كاينين الناس كيضويو بلا ما تشوفيهم، الله معاك، ماشي بوحدك. مدام لطيفة ما كانش كتجاوب، ولكن كل مرة كتشوف الورقة وكتسكت. مرات شهور فاطمة ولات كتقابلها اكثر، كتسول عليها وكتوجد ليها الحساء الطبيعي وكتقول لها خلي غير الدعاء يديها الله. واحد النهار مدام لطيفة بقات كتشوف فيها وقالت لها: فاطمة انت اكثر حد ساندني بلا ما تطلبي والو، حتى العائلة ديالي ما داروش هادشي. فاطمة غير تبسمت وقالت: الله دارني في طريقك ماشي عبث. مشى الوقت، مدام لطيفة دارت عملية صعيبة وفاطمة كانت كتبات معاها في ال clinique، وفي الاخير السيدة تشافات. لكن المفاجاة كانت اكبر، بقات في السبيطار وقالت للمحامي ديالها: بغيت فاطمة تورث جزء من املاكي، حيت في حياتي ما لقيت حد نقي بحالها. اليوم فاطمة ما بقاتش خدامه، ولات عندها دار صغيرة خاصة بها، وبقات كتساعد عيالات خدامات في الحومه. وكل ما شي حد كيسولها شنو دار لك الخير، كتجاوب: ما درتش خير باش يرجع، درتو باش نحس براسي انسانه. الخير كيدور وكيجيك من بلاصة ما كنتيش حاسب ليها، وشي مرات الناس اللي معولين عليهم يبعدوا، وناس ما كنتيش تخيلهم يقربوا. الا عجبتك القصة خلي لي قلب في التعاليق، كتب لي مازال كاين الخير في الناس، وما تنساش تشترك، راه كل نهار كاينه قصة جديدة. والسلام عليكم.